سلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير. مرحبا بكم مرة اخرى عندي في القناة، واللي اول مرة غيشوف القناة كنتمنى تدعموني باشتراك وتفعلوا زر الجرس وما تنساونيش من les likes ديالكم. المهم اليوم غندوي لكم على بعض الحوايج اللي كنت déjà شريت وجربتهم، كاينين منهم اللي عجبني وكاين اللي ما عجبنيش. المهم بغيت نشارك الراي ديالي معكم فيهم. المهم اول حاجة غنبداو بها البنات هو هذا الماسك. هذا كنت شريته، هذا ماسك ديال الشعر سميتو Elegance، راه معروف، فيه ثلاثة الالوان، كاين هذا الموف وكاين ال rose وكاين واحد بالخضر. المهم هذا كما كتشوفوا راه مكتوبة فيه كريم حمام للزيت، فيه 1000 غرام، يعني راه كبير. وهذا اللي عندي انايا بخلاصه الكيراتين. صراحة ما عجبنيش، كنت سمعت عليه يعني بزاف ديال البنات كيشكروه وكانت عليه واحد الضجة كبيره، وملي خديته البنات تصدمت فيه، صراحة ما عجبنيش نهائيا. كما كتشوفوا ها هو راه باقي، خليته يعني استعملته غير شي مرات يعني بسيطه، باقي عندي عامر. فاش استعملته اول مرة حسيت به بحال نشف ليا شعري بزاف، بحال استعملت الاكسجين لشعري صافي، وليت كنستعملو الا كنت غندير شي وصفه طبيعية كنزيد معلقه منه فقط، وقلت بانه ما غاديش نضيعو، في نفس الوقت ما غاديش نعاود نشريه مرة اخرى. ثاني منتج غنهضر لكم على هاد كانتو، هو كريم ديال الشعر، خصوصا الناس اللي كيبوكليو شعرهم. بالنسبة لي انا كنبوكلي شعري واستعملت بزاف ديال les produits ديال bouclage، واحسن واحد اللي حسيت به يعني ك leave-in رطب ليا شعري هو هذا. كما كتشوفوا راه ساليتو، وصراحة ما ندمتش حيت خديته، كنت خديته انا برومو، كانوا جابوه في بيم. بالنسبة للثمن ديالو راه هو داير 135 درهم، وفاش كانوا جابوه في بيم كانوا جابوه برومو ب 100 درهم. صراحة ما ندمتش عليه، زوين زوين بزاف، وكنحس بشعري يعني شعري ماشي كيتلصق ولا شي حاجه، بالعكس كندير غير كمية قليله منه وحسيت به بانه يعني رطب ليا شعري، وخصوصا les boucles ديالي، يعني الشعر اللي كيكون bouclé كيكون ناشف، خصو ضروري الترطيب. ومن نفس la gamme خديت هذا démêleur كانتو، كما كتشوفوا هذا بالعنب وبحالو بحال الكريم، وكاين واحد ديال l'avocat. المهم هذا كانوا جابوه حتى هويا في بيم، كانوا جابوه برومو، خديته ب 80 درهم. كما كتشوفوا راه الكمية ديالو راه كبيره، فيه 400 ml، يعني كيدير لكم واحد المدة طويله. وكندير غير كمية صغيرة منه كنديرها في les pointes ديالي، كنحس بيه كيسرح ليا les pointes، وهداك التشابك اللي كيكون في الشعر ما كيبقاش. وكنت خديت حتى الشامبوان ديالو، غير ما بقاش عندي l'emballage ديالو، حتى هو زوين وحتى هو ب 80 درهم. وفي les parfums غير ولاو كيجيبوا هاد la marque ديال كانتو، راه داير واقيلا بشي 120 درهم بالنسبة للشامبوان و120 درهم بالنسبة لل démêleur ديالو. المهم بالنسبة للبنات اللي كيبوكليو شعرهم ننصحكم بهاد la gamme هادي ديال كانتو، راه زوينه، انا كنت خديتها كامله، صراحة زوينة وما ندمتش حيت خديتها. من وراها غنوريكم هاد démêleur هذا، حتى هو ديال Elseve. المهم هاد la gamme ال mauve راه اخر gamme ديال Elseve اللي خرجت. هذا démêleur كما قلت لكم بال hyaluronic acid، صراحة زوين. الشامبوان ديالهم ما عجبنيش، حسيت به بانه بحال شوية دار ليا القشرة، عكس ال démêleur ديالهم زوين. بالنسبة للثمن ديالو خديته ب 40 درهم، كنت خديته من كارفور. صراحة زوين، ما ندمتش حيت خديته، وغنعاود ناخذه ان شاء الله مرة اخرى. كما قلت لكم عكس الشامبوان ديالو هو اللي ما عجبنيش، يقدر وحده اخرى يعجبها، يعني يجي معاها مع le type ديال الشعر ديالها. من وراها غنوريكم هاد gel douche، هذا كنت خديته ب 25 درهم. كما كتشوفوا هذا مكاتبين فيه بانه 3 في 1، كيليق للجسم وكيليق للوجه وحتى للشعر. هذا ديال الرجال صراحه، ولكن انا تيعجبني هذاك l'odeur ديالو، يعني الريحة اللي فيه كتعجبني. كناخذ هذا ديال الحامض، وراه فيه بزاف ديال النكهات، كناخذ انا هذا زوين ورخيص. وبالنسبة لي انا هذا coup de cœur، يعني ديما كيسالي كنعاود ناخذو، كيسالي كنعاود ناخذو، حيت كتعجبني هذيك الريحة ديالو. من وراها البنات غنوريكم هاد démaquillant، هذا كنت خديته حتى هو من بيم، كانوا جابوه برومو. كما كتشوفوا راه استعملت منه غير النص. هاد la marque ديال Ultra Compact، وكانوا مخرجين من هاد la marque هادي حتى واحد الجيل تاع الوجه وواحد الكريم. صراحة ما جربتهم، جربت غير هاد démaquillant، راه ضربت فيه النص. صراحة ما عجبنيش البنات، خصوصا ملي كنكون دايرة شي mascara waterproof ما كيمسحهاش ليا نهائيا، ولا كنت دايرة شي عكار mat ولا شي حاجه. ما صراحة ما عجبنيش وما ما غاديش نعاود نشريه مرة اخرى. وبالنسبة للثمن ديالو راه كان رخيص، راه كان غير 20 درهم. اما بالنسبة اللي كيكون يعني كيكون داير غير écran ولا كيكون داير مكياج خفيف ولا شي ماسكارا اللي كتكون ماشي waterproof، يعني راه يقدر يمسح ليها هاد démaquillant هذا الا بغات تجربو على حساب ال budget ديالها، حيت رخيص داير غير 20 درهم. من وراها البنات غنوريكم واحد ال bain de bouche هذا ديال Sensodyne. كما كتشوفوا راه ساليتو كامل، الصراحة زوين. نتوما عارفين la marque ديال Sensodyne، يعني ال dentifrice ديالهم كاملين زوينين، وحتى هاد bain de bouche ديالهم راه زوين، راه كبير، راه كيدي واحد المدة، راه فيه 500 ميل، يعني راه شحال هو عندي تقريبا راه شي 4 شهور هو عندي. صراحة زوين وكيدير يعني خدمته وما ندمتش حيت خديته. بالنسبة للثمن ديالو راه كان داير خديته بشي 60 درهم. من وراها غندوي لكم على هاد Sudocrem، راه معروف، راه كلشي كيعرفو هاد الكريم هذا، هو اصلا ديال les bébés كيديروه ليهم، بحال مثلا حنا عندنا كينطا بيبي 7، هذا زوين، ويعني اكثرية تيديروه حتى البنات المناطق الحساسة. انا هذا كنت خديته تقريبا وقيله بشي 60 درهم، صراحة زوين ما ندمتش عليه، كيدير خدمته وكيفتح لكم هذيك المنطقة. وبالنسبة لي انا راه ما كنستعملوش غير بوحدو. دابا نشارك معكم كيفاش كندير ليه. كناخذ غير النص ديال la boîte ديالو، كنخلط معاه الطالك جونسون، وكنزيد عليه واحد القطرات ديال زيت الورد. صراحة زوين، كيفتح اي منطقة حساسة عندكم كيفتحها، غير استعملوه. وبالنسبة كما قلت لكم الثمن ديالو راه داير 60 درهم، تلقاوه في les parapharmacies، وتقدروا تلقاوه حتى عند parfumerie. كما كتشوفوا انا راه مستعملاه كامل، راه النص بقى فيه غير النص. زوين البنات، يعني غير خذوه وديروا ليه الطريقة اللي قلت لكم، يعني زيدوا ليه الطلق وزيدوا ليه اي زيت عندكم، بحال زيت الليمون ولا زيت الورد كما قلت لكم، ولا زيت الجليسيرين، كلهم كيفتحوا ديك المنطقة وكيرطبوها. من بعد البنات غندوي لكم على واحد جوج ديال les déodorants اللي استعملت، وحده من la marque Balea وحده من Sanex. صراحة ما عجبونيش نهائيا، راه تقريبا انا راه ما استعملتهم ما كملتهمش، يلا درت فيهم غير شوية وحيدتهم، لانهم ما كيديروا حتى شي حاجة، بحال ما دايرة حتى شي déodorant. يعني كنديرهم ما كاملاش ساعة ولا ساعتين ما كنحسش براسي راه بحال دايرة حتى شي حاجة، يعني ما كيشدوا حتى شي حاجة. وبجوج راه دايرين 30 درهم الوحدة. اما احسن déodorant عندي انايا هي هاد la marque ديال Dove، يعني هاد ال rose وكاينه الخضراء وكاينه الزرقاء، يعني بثلاثة واعرين واعرين صراحة. كنجربت شحال من déodorant صراحة ما جاونيش بحال هادو ديال Dove، كيشدوا واحد المدة طويلة، يعني تقريبا تقدر تبقى شاده لك حتى لسيمانه. واللي عجبتني فيها واللي لاحظت فيها انهم ما كيزرقوش ديك المنطقة نهائيا. من وراها البنات غندوي لكم على هاد السيروم هذا، كنت خديته من Avon، راه عندهم وقيله 3 ديال الانواع. المهم انا خديت هذا مكتوبة فيه للشعر ال curly. المهم البنات داير شي 60 درهم. الحاجة الزوينة فيه البنات انه ما كتحسيش بيه بحال كيلصق لك شعرك، بالعكس كيخلي واحد اللمعة زوينة في الشعر. واللي عجبني فيه اكثر انه فيه واحد الريحة زوينة بحال دايرة شي بارفان للشعر ديالك، وراه كيدي لك واحد المدة. وصراحة ما ندمتش حيت خديته، غنعاود ناخذ ان شاء الله مرة اخرى. المهم البنات وصلنا لاخر الفيديو. المهم هادو هما المشتريات اللي كنت خديت انا هذه المدة هذه واستعملتهم. كاين اللي عجبني كما قلت لكم، وكاين اللي ما عجبنيش، وكاين اللي زعما خديته ما ندمتش حيت خديته وغنبقى ناخذه مرة اخرى. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما طولش عليكم. السلام عليكم الى فيديو اخر.